دكتور شعري بتساقط بشكل مش طبيعي، عندي الدواء بس ممكن اعرف شو اسمك؟ اسمي حسام. حسام؟ لف. خلاص شو اسمك عشان اكتبه؟ اسمي حسام. حسام؟ انت اسمك حسام؟ اه اسمي حسام. اطلع برا. تعرف كم سعر هذا البوت؟ بكم؟ ارخص منك. مرحبا، ممكن نتعرف؟ اكيد يا قمر، شو اسمك؟ انا اسمي حسام. يي اسمك حسام يا حقير يا واطي. شو بتسمع؟ اغنية شيرين. استنى وين رايح؟ بدي ادخل اقرأ.